عاملين ايه النهارده؟ انا جايلكوا بقى باختراع جديد خالص، حاجه كده هتحبوا تاكلوها دايما، يا في الفطار يا في الغداء يا في العشاء. تابعيني ويلا. بس قبل ما ابدا نصلي على النبي. يلا هنجيب بقى بصله مفرومه نعصرها من الميه، وفلفل اسود، وهنجيب شويه ملح هنحطهم. على فكره الحاجات دي نسبيه، انت تحطيها بمزاجك. اديني حطيت الملح والفلفل على البصله المفرومه وعصرنا من الميه، اديني بعيد اهو. تمام. بعد كده هنبدأ نجيب بيضة واحدة. تمام، نكسرها عليه زي ما انتوا شايفين كده. ونبدأ بعد ما نكسرها عليه نحط بقى شوية دبس رمان. قبل ما اكمل الخطوات، يا ريت بقى نعمل سبسكرايب ونعمل لايك ونصلي على النبي في الكومنتات. اديني حطيت بقى دبس الرمان، يلا بينا نكمل بقية الخطوات. هبدأ طبعا اروح البس الجلافز بتاعي، الجوانتي، عشان انا ما بحبش الحاجات دي تمسك في ايدي. ادينا اهو خلطت المكونات مع بعض ومزجتها مع بعض كويس جدا. وكنت جايبه نص بانيه فرمته خليته ناعم، او بصوا هتشوفوا ان انا فرماه جدا، خليته عامل زي اللحمه المفرومه كده. يبقى نص بانيه مفروم. بحط على الخليط ده اللي هو البصل والملح والفلفل ودبس الرمان والبيضه. نبدا بقى ان احنا نعجنهم كده في بعض. هنقعد بقى فتره كده حبه حلوين نعجنهم كويس جدا، علشان خاطر ايه؟ ندخل الفراخ جوه الخليط ده. بعد كده اكون محضره بقسماط ودقيق احطهم، وابدا ان انا اعجن. حسيت ان انا محتاجه تاني ابدا ازود حبه يا دقيق يا شويه بقسماط. تمام. وابدا ان انا اقعد اعجن فيها لحد ما ابدا الاقيها ايه؟ لمت كده مع بعضها، ما بقتش بتلزق. انا زودت حبه دقيق تاني وحبه بقسماط تاني زي ما انتم شايفين في الفيديو. خلاص كده بدات انها تمسك معايا. تمام. خلاص بروح اقلع بقى ايه؟ الجلافز بتاعي ده وارميه كده في الزباله، عشان يعني كان خلاص اتقطع اصلا، عايزه اقول لكم. هبدأ بقى ان انا احطها في الفريزر حوالي ربع ساعة تتجمد. ابدأ بقى احضر المكونات اللي انا هبدأ ان انا احطها مع الفراخ. تعالوا بس نكمل الخطوات. هجيب بقسماط او فيجيتار عليه ملح وفلفل وكركم. نكمل بس، انا لسه ما قلتلكوش. وهنجيب بيضة عليها ملح وفلفل زي ما انتوا شايفين، ونضربهم كويس. ماشي. تكون بقى عدى الربع ساعة والفراخ في الفريزر. طلعتها بقى، حطيت جبت جبنه موتزاريلا زي ما انتوا شايفين في الطبق اهي، وجبت البقسماط بتاعي وجبت البيض وجبت الفراخ. وهخلي ماما حبيبتي بقى روح قلبي هي بقى اللي ايه؟ تصبع الكفته زي ما بيقولوا. بصبعها وبفتحها كده فتحه من النص، وبحشيها ايه؟ جبنه موتزاريلا او اي نوع جبن انتي حباه. وبقفلها كده عليه بقى، وببدا ان انا ايه؟ احطها في البيض. بعد ما احطها في البيض اروح احطها في الايه؟ في الفيجيتار بتاعي، او في البقسماط اللي انتوا عايزينه عندكم اعملوه. تمام. بعد ما اعملهم وخلصهم وخلص الطبق خالص زي ما انتوا شايفين كده قصادكم، هسيبها حوالي 10 دقايق في الفريزر. وابدا ان انا احطها في الزيت. بعد كده هكون طبعا اتمسكت مع بعضها. ابدا بقى ان ايه؟ ارص كله في الطاسه بعد ما الزيت يسخن. وابدا ان انا كل اقعد اقلبها عشان ايه؟ يحمر يمين وشمال وتدي اللون ايه؟ الذهبي بتاعي اللي انتوا شايفينه ده. انا عايزه اقول لكم ان انا بقيت باكل كده من ورا ماما، عماله اكل يعني. كلت حوالي 2 3 قبل ما اروح اوديها لها. بصوا كده شكل الجبنه وهي سايحه من جوه. انا ما سبت واحده شويه في الزيت ابتدت الجبنه تطلع بره. ممكن تقدروا تعملوها مع مكرونه زي ما انا عملتها مع مكرونه، او مع رز محمر، او مع رز خلطه، او مع رز كبسه. انا عايزه اقول لكم ان الاكله دي تحفه. الكفته دي تحفه، الاطفال جدا هيحبوها. انا بسميها كفته بالموتزاريلا، كفتة فراخ بالموتزاريلا. قريب ان شاء الله هنزل لكم حاجات تانية هتعجبكم. يا ريت بقى ايه؟ نشترك في القناة.